ضيف حلقة اليوم هو مهاجم أمل الأربعاء أسامة درفلو. تدخل طلابة تطلبوا، الطلابة يعطوا لها المال، تمدهم لواحد آخر. واش يكون رد الفعل تاع أسامة؟ ارواحي ارواحي، مدام، ارواحي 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 تاكلي، ارواحي. هاي دارت لي سمير هنا قدام الغاشة، تشوف. قلت لك حبسها، قلت لك حبسها، انت تحرق لي فير. شو ما تنيغوسيش كاع معايا، اروح ديها، ما نجيش نشوفها قدامي هكذا. واش كديري معاه؟ حبيت نسقسيك. يعطيك ضربه ان شاء الله. راكي تدعي لي؟ غير ندعي لك، يعطيك ضربه ان شاء الله. خسر عليك 500، دوك تروح منا كامل، غير روح بلاصتك. خويا اسمح لي اسمح لي اسمح لي، راهي معايا المراة هذه، ما تديش. كيفاش بيا شاحن؟ هذه المراة جات لعندي خو. ما جاتش لعندك، هي معانا. كيفاش راني؟ هاي خدامه عندي هذه خو. خدامه عندك؟ هاي خدامه عندي، هاي خدامه. عندك. ما تحوش تفهم يا اخو، هذه راهي معايا هذه المراة هكذا، راهي خالصة، عندها un pourcentage. نعم. هذه تطلب ال pourcentage عندك، خدمة هذه. وراها مشكل؟ علاه ماشي خدمة؟ هذه خدمه. ايه normal، علاش؟ تجي ترفد معنا دراهم وتروح تقسمها معاها. بصح انت عطيت لي انا. كيفاش؟ عطيت لي دراهم. ما عطيتك ليك دراهم. ما عطيتليش دراهم. ما حافظ الكود انت، عطيت لي دراهم، هذا واش. ما عطيتليش دراهم بصح. صح، انت راك حافظ هذا الكود، راك حافظ. ما عطيتليش دراهم. صح، انت راك حافظ غير هذا الكود. واش انت عطيت الكود؟ لي هاد دراهمي. عندك دقيقة. حسب لها ثاني، عندها دقيقه، دير لها chrono، دير لها دوك تجي دقيقة وتجي عندك. ريح ريح. اسمع، انت تاني ما عندك حتى هضره معاه، اللي عنده هضره معاه يخرج برا دوكا. واش يكون هذا؟ حبيت نسقسيك خويا، معليش، واش يكون هذا؟ مش نهضر معانا. اسمح لي، شوف. طلبوا لهنا بصح معليش. اسمح لي، نستناو فيك برا. ما توشينيش، انت ما عندك حتى هضره معايا. توشيكش، واش تكون ما باش ما توشينيش، ما توشينيش. واش تكون باش ما توشيكش؟ عندك هضره معايا. خلاص روح. ما درنا ما توشينيش. تجيش قدامي. ما توشينيش. ما توشيكش، ما تجيش هذه قدامي. الطفلة جات معايا. جات معاك، روح دوك تجي راهي عندك. معايا. خلاص روح. جيت ريح معايا. إيه، روح دوك تجي عندك. أروح هنا. اش بيك؟ اروح هنا. خرج لقدام انسى انت، اخرج روح ريح بلاصتك. نهضر معاك وعاود يولي ما تزيد بالك نشوف كمارتك. ما تخليهاش اسامة. هكذا. اسمع، خليها تاكل، ايه خليها جيت تاكل. تاكل في الطابله ديالي. معليش، دوك تاكل معايا. راهي انا معايا. حبيتها تاكل معايا، معليش. مرحبا، تاكل معايا. معليش. جيت تاكل معايا، اروح. اسمع، دوك تجي عندك. ما جا. توشينيش يا اخو، ما معليش. توشينيش. دوك تجي عندك. ما عندك حتى هضره معايا. خلاص روح دوك تجي عندك. خلاص. والله يا اختي. اسمح لي خويا العزيز، اسمح لي. معليش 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 اهدر، معليش اهدر اهدر هنا اهدر. عنده هضره يهضر معايا برا. معليش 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 يا اخو، معليش. مش راح تهرب. معليش اهدر اهدر. معاك. اهدر. خلاص راح في نهضر. ناحية يدك، ما توشينيش خويا. خلاص راح نهضر ما معاك برا. توشينيش خويا، ما توشينيش ما توشينيش. برا كاين اللي يهضر معاك. لا لا، نهضر معاك انا بيني برا كاين اللي يهضر معاك خويا، نهضر معاك هنا انا. عندك avocat برا ولا شنو؟ انا نهضر معاك هنا اخو، معليش، ندير المرة نهضر مع جوج كلاين ونخرجوا نهضروا برا، ما كاش مشكل خو، ما كاش مشكل. دوك تجي تلقاها. معليش ما توشينيش خو، انا حاب ندير المراة يا خو، نهضر معاها هكذا ونخرجوا نهضروا، نديروا واش حبيت خو. مانيش وحدي، كاين بزاف. ما نجي نخدم معاكم. جيت تخدم، اروح، مرحبا بك. خلينا باك نديها ومن بعد نشوف ولا نركريتيك ولا ما نركريتيكش. هكذا. نهضر معاك، ما توشينيش، نحيد. اصبر روح. ما توشينيش. خلاص روح، ما تقولش قدامي. ما توشينيش. روح. خونا ما تدخلش، روح، الله يرضى عليك الله يرضى عليك، ما نهضروش برا. ما توشينيش ما توشينيش ما توشينيش يا اخو، برا كاين اللي يهضر معاك. حاب نهضر معاك انت، ماشي اللي يهضروا لي برا. معليش معليش، كاين اللي يهضر معاك برا، ما تهضرش معايا يا اخو، نحي يدك يا اخو، ماش حابك توشيني. محامي محامي محامي، لو كان تخرج برا تعرف شكون المحامي، ما راح تلقى غير جدو حسن. باش في المستقبل يا أسامة عس روح. صحة فطوركم، صحة رمضانكم، وعسوا رواحكم. الضيفة الثانية هي الفنانة القديرة حسيبة عبد الرؤوف اللي عرضتها سلمى عنقر، لكن حسيبة جات مع وليدها. هيه يا حسيبة هيه، غاتك الطلابة غاتك، بصح عسي روحك يا حسيبة، شوفي وش. اللي يجيب دراهمو، علاش يمد دراهمو للناس؟ دراهمو. شوف، نقول لك عفسه، غير ما تدورش لهنا، روح المرغك هنا، دوك المرغك هنا. اسمع، روح ما تدورش لهنايا، روح روح روح. ربي سالم، راني client هناك، شحال درت مشاكل، jamais درت مشاكل، خلاص. انا بديت عنده جايزة، خلاص خليه. ما تزيدش تشوفيني. شوف بنتي برك، ربي يعطيك ما تمنى. اسمعي. اسمح لي، ça me regarde pas، ça ماشي حق عليك، لما يخدموا هاد الخدمة نوضي انا نقول لك روحي روحي روحي، الله يسهل عليك. خليني نشوف. معليش. بنتي. معليش. بنتي راهي. معليش معليش، روحي روحي. ربي. عطيني عطيني، روحي روحي عطيني. هكذا ترجعي فيها اللور. جي لعندي جي لعندي، روحي لعندي. كون يرجع بنتي النور كامل. بنتك تجيبيها بالقانون، تجيبيها بنتك، انا نجيبها لك. اقسم بالله ما تشوفيها. انت مريض، انت يليق لك سبيطار مهابل يدوك. كيما حبيت. روح سبيطار مهابل تعيش معاهم تما. ما تبكيش بركا، ما تبكيش، صح ما تبكيش. لا ما تحشمش. عاد شوفي نهضر معاك، اروح نهضر معاك وعاود يولي ربي يسهل. اروح. ما تهضرش معاها خويا، تدخل. نهضر معاك. نوضي هاكي تلعبي لها بالخبزه ديالها. واش بالخبزه؟ الخبزة توكلها. نوكلها باذن الله. تعطي لها في الشهر. ما كان ما تدخل. تعطي لها 10 مليون في الشهر. Ça te regarde. هذه اللي راهي تبيس تدي 10 ملايين في الشهر. تعطي لها 10 مليون par mois. معليش. راني نمدها، ما تحوشيش تفهمي. لا خلاص، روح للبيرو تاعك. C'est des trucs personnels، ما كان ما دخلك. يكذب يا بابا. راني نقولها ونعاودها، ما كان ما دخلك. بصح لا ما نقبلوش الوليات. محمد قادر روح. ما عندك حتى هضره معايا انت. قادر روحك. خلاص مهدي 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 اربح. مهدي لا ما يدناش ليها. ماشي خليها معانا، خليها معانا، خليها. اسمح لي يا خو، هاي شنو نهضر معاك. نحي يدك، ما تهضرش معايا، ما تهضرش معايا. واش انت كنتي يا لعبات كيما هادو؟ واش انت كنتي هذا؟ تدي 10 ملايين في الشهر انت. يكذبوا شتي. راهم يدخلوا في رواحهم خو. هاي خدامه عندي هادي خو، هاي خدامه عندي، واش دخلها هادي؟ اروحي تشوفي كيف بويشو لعبات بالدراهم. اروحي نهضر معاك. خليها خليها، ما تمسهاش ما تمسهاش ما تمسهاش ما تمسهاش ما تمسهاش راهي خدامه عندي. ما تمسهاش خويا. انت شو انت راك خدام عندي، روح للهيك. غزات هيا très bien. خدام normal. واش من خدمة عندي؟ واش من خدمة خدام normal؟ واش من خدمة؟ خلاص les impôts راني ماشيريها، انا حن confirmer، انا ندير لها سيدي ماهيش حمد ربي. راني داير بنتي ما تحس والو في الدنيا. راكي تسمعي؟ chef d'équipe انت. انا chef d'équipe يبعث لي عندهم. مازال ما تعرفينش انا واش نكون. ما واش تكون انت؟ ما واش تكون؟ عنتر بن شداد. عنتر بن شداد. بن شداد شقيف، تعرفي شقيف؟ يا لطيف. صحيح وراك تهضر franchement، لا انت ما تحشمش. Voilà d'ailleurs ما نقدرش même pas نخزر فيك نهضر. هكا هكذا. ما نقدر même pas نخزر فيك. اصبر يدوك على جاكا وتحلي لي الصرف. حي على الصرف تربح بيهم. في اللعبة بصح هذه. خويا غير اسكت خويا. خويا هذه فنانة كبيرة، غير قدر روحك خويا. نعيمه بابسه. هذه فنانة كبيرة. فله ولا نعيمه ولا طكوكه ما يسيبولكش. انا انسانه جزائرية مسلمة مؤمنة. Voilà. انا ثاني انسان جزائري. ما راكش جزائري لطيف. مش من la planète لحتك. زين ما يديروش، زين عندهم النيف. زين عندهم. تحب تجي تحسب الصرف، اللهم بارك، ما تجيش تحسب الصرف. جيب لي الماء خويا. D'accord. نحي ديك الكرافات انا تاخذ نحيها ولبس لبسه اللي توالمك تاع les vraiment تاع les escrocs، ماهيش لبستك هذيك. هاك شوفي نهضر معاك. انا مستنى برا. شوف من جميع واحد رجل ياسومي les conséquences. روح روح اسمع اصبر تشوف. يا دمي ما تخرجش. سمانه سمانه ماشي. انت واش راك تخزر فيها هكذا؟ هاك ترجل قدام الدار زعما. ها شوف خرجوا برا عندك. ها شوف ما تدناش ليه. نحي يدك. هات ولا نهضر معاك. عندك هضره معايا. هات. لا لا هاي نخرجوا برا. هات لا لا لا. هاي نخرجوا برا يا اخي، انت راجل. او جسيد مدام او جسيد. يا حسيبة كي عرفتي باللي caméra cachée حتى جدو حسن ما سلكش منك. بصح حسيبة انت حنينة حنينة بزاف، وعرفناك حنينة وتبقاي حنينة، لكن مستقبلا يا حسيبة عسي روحك. قد ما عسيت روحي، قد ما عسيت روحي، جدو حسن قال لي غير انت اللي نجيبك. Finalement جابني، il m'a eu même l'équipe كاع ما شاء الله. ونقول لكم restaurant كامل قاعدين والله واحد ما شفت حتى السين في وجهه. Franchement merci beaucoup bravo. وشنو هاد الراسه هذا؟ هاد l'espionnage هذا ها سليم، قلت له خسارة فيك هذاك الاسم سليم. ها mais vraiment صحة وصحة، كل عام وانتم بخير. اما.